جيبي اختي واحد الاناء تضيفي فيه واحد الخماره، بالنسبة للدول العربية baking powder، كتكبيها في داك الاناء، تزيدي عليها واحد المعلقة صغيرة ديال الخميره ديال الخبز، الخميره الفورية. كذلك غادي نزيدو واحد المعلقة صغيرة ديال البيكربونات الصودا. بالنسبة للبنات اللي كيسولوا على البيكربونات الصودا، ها هي الشكل ديالها، وبالنسبة للثمن ديالها راه هو 6 ديال الدراهم في الصيدليات. كناخذوا منها واحد المعلقة صغيرة، وغنزيد كذلك واحد 2 معالق كبار تقريبا ديال الخل كما كتشوفوا. وغادي تاخذوا اي gel douche عندكم اللي كتستعملوا، كتضيفوا منه واحد الكمية. صافي، هنا هادو هما المكونات ديالنا، غادي نخلطوهم مزيان مزيان حتى كيتفاعلوا المكونات ديالنا كاملين، وكنحسوا بداك الحبيبات ديال الخميره دابو baking powder تفاعلات مع الخل. هاد الخلطة هادي رائعة بالنسبة للاخوات اللي كيعانيوا من كحوليه ديال القدمين ديالهم، les traces ديال الصنداله. دابا الصيف ملي كنلبسوا الصنداله كتخلينا داك les traces في رجلينا. هاد الوصفة هادي راه خطيرة في التبييض. الطريقة بالتفصيل غنخليها لكم، طريقه الاستعمال في الفيديو الجاي.